السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت باش غنصايب معكم واحد المقبلة او طبق، كل واحد كيفاش غادي يحسبو. كاين اللي غيديرها على شكل مقبلات مع طبق رئيسي، وكاين اللي غادي يكتفي به ويديرو طبق رئيسي. خليكم معايا. وهانتوما من بعد ما نقينا ديك البطاطا وديك المطيشه والفلفله وديك الدجاله والبصله، هاد الطريقة كيفاش غادي نقطعوهم وعلى حسب كل واحد والذوق ديالو. كاين اللي بغى يقطعوهم مربعات، كل واحد وشنو. انا فضلت نقطعهم هكا دوائر. صافي، عندنا العطريه ديالنا هي هذه، عندنا الملحة والبزار والشاونيه والخرقوم والكمون والسودانيه، وعندنا هنا القزبور، شوية د الهريسه وطريف ديال الحامض مصير، الزيت المائدة، واللي عنده متوفرة له زيت الزيتون يديرها. غنديروا البصله هي الاولى، هي البصيرة هي الاولى. نديرو المطيشه، بطاطا. كنحاول نزرب باش ما يجيش الفيديو طويل. هاد الدنجال هي دنجاله وحده، ماشي ضروري الدنجال تكثروه. فلفله وهذيك الفلفله الحارة. صافي، غنديرو هاد الهريسه اللي درنا وهاد الطريف ديال الحامض والقزبر. عندها شرموله مدقوقه على اليد ديرها، اللي ما عندهاش غدير العطريه. انا دابا ما متوفرة ليش غندير العطريه. ندير شوية ديال الملحة، بسم الله. حاولوا ما نكثروش الملحة على ود كاين الحامض مصير فيها والهريسه، وفي الاخر غنعاود نزيدو الزيتون. الملحة نديرو شوية ديال البزار، نديرو شوية ديال الكمون، شوية ديال السودانية، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الشاونيه تحميره. صافي، وهذه هي. صافي، ما كنديروا لها لا ما لا والو، كنديروا لها حتى قطرة د الماء. كنسدو عليها وكنديروا البوطه قليله وكنخليوها. ها هي من بعد ما رديتها هكا كتبقى، كتسدو عليها حتى تترخى واحد شوية ديك الخضرة وكتنزل وكتطلق الماء ديالها. صافي، وكتحركوها غير في الكوكوط غير بيديكم، تزديوها وتجيبوها صافي وتسدو عليها عاد. ها نتوما ها هي وجدات، ها هي كما كتشوفوا كي كتجي غزاله كتجي. ها نتوما شفتوا ديك الدميعه ديالها، ديك الدميعه هذيك هي المرقه ديال البصله والمطيشه والخضيره، كتلقى الدنجال الفلفله كاع الخضيره كتلقى ديك الدميعه. صافي، وجيو معايا نحطها في طبق التقديم. اما بنادم اللي غيديروا طبق رئيسي غيحطوه في طبق رئيسي، كان غادي يتحط مقبلات غديروه في طبيصلات ديال المقبلات. وها نتوما كما كتجي، هانتوما قسما بالله الا كتجي لذيذة لذيذة لذيذة، غير جربوها والله ما تندموا. بنادم عيا بالدجاج، عيا باللحم، عيا باللحوم اصلا مضرة، ماشي حتى صحية. الانسان يحاول يجرب بحال هكذا، يحاول يدخل خضيره كتجي واعرة. وغادي نزوقها بشوية ديال الربيع هكذا غير من الفوق. وها هي كما كتشوفوا، ها هي دابا راه ها هو الطبق واجد. ها انتم الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش بالاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وشي commentaire زوين بحال وجهكم الزوين. وشكرا، الى فيديو قادم ان شاء الله.